واش اللي دير هذه؟ وين هي يا شيخ؟ ها راه قاعدة هذيك الشيخ، راهي قاعدة في الكرسي هذيك الشيخ. ندير لكم واحد ال critique هكذا ماذا بيا نقولها لكم صراحة. تفضل. مركزين ياسر على النساء يا أخي، فيهم. هذو فنانات الشيخ هذو. على العموم فلا بأس، ولكن راني نشوف صرديتوها كل نساء. جاوب لي على الأسئلة نتاعي واضحة. الأسئلة نتاعي واضحة. انا نسالك واحد ال question صغيرة هكذا، ماذا بك ال répondage تاعها يكون كي شوية اهبط عليه. شوف وين المسالة. حنا كي نديرو قرطاج هذا واش من نتيجة حنا راح نقدموها للشعب؟ هاي وين راهي؟ هذا مش كرنفال الشيخ، هذا راه festival كبير، مهرجان عالمي ودولي. لكن حنا نضرو هذا المجلس باش الكل يشوفونا ويسمعوا بالتشريع تاعنا، يسمعوا بنا، يسمعوا بالسي مخلوف البومبان. انا نسالك واحد ال question صغيرة هكذا، ماذا بك ال répondage تاعها يكون كي شوية اهبط عليه. شوف وين المسالة. حنا كي نديرو قرطاج هذا واش من نتيجة حنا راح نقدموها للشعب؟ هاي وين راهي؟ هذا مش كرنفال الشيخ، هذا راه festival كبير، مهرجان عالمي ودولي. لكن حنا نضرو هذا المجلس باش الكل يشوفونا ويسمعوا بالتشريع تاعنا، يسمعوا بنا، يسمعوا بالسي مخلوف البومباردي. خاطر هما نقول لك صح، حنا باه يعودوا باه يلعبونا الناس هنا لازم نجرو، لازم نوضو بكري، حنا في النعمة حقيقة. لكن نديرو هاد الأفلام هذه صافي يدير حنا وصلنا. نشوفك نعست نعود نتحدث هنا، ماذا بينا الإنسان يركز. L'autorisation تاعو عندي انا، على خاطر مصير نتاع شعب. Ça veut dire هنا وصلنا.